Bonsoir, bonsoir. Pour notre série de live ديال النسخ القديمة تحرير النسخ الهوية. Chargeur margin à moi. Bonsoir tout le monde. اليوم غنهضروا على كيفاش نقدر نتعامل مع النسخ القديمة اللي تيطلعوا ديال الشخصية ديالي. كيفاش نقدر نتعامل مع النسخ القديمة هو موضوعنا ديال لو لايف ديال اوجوردي. تليفوني قرب يطفى كيف غناخد غير 30 مينوت وشارجور ما عرفتوش فين هو. Du coup, je commence. Et pour les personnes les régions, après, il faut le live en replay. Vous pouvez me poser des questions en commentaire. Et les personnes ici présentes, alors je vais prendre 10 minutes ou 5 minutes vers la fin du live pour les questions. كيفاش نقدر نتعامل مع النسخة القديمة؟ أول مهارة خصني نكتسبها من تنكون في رحلة ديال تغيير نسخ أو خلق نسخة جديدة هي مهارة ديال التقبل. مهارة التقبل أقوى مهارة نقدروا نتعلموا أننا نكتسبوها في رحلة ديال تطوير الذات. علاش؟ باسكو المقاومة أخطر حاجة تقدري تطيحي فيها، لأن المقاومة هي واحد الحاجة غادي تستنزفك طاقيا، غتاخذ منك الطاقة، غتخليك واقفة في بلاصتك وما غاديش تقدري توصلي للأهداف ديالك بسهولة ويسر. دوكو منين تنكونوا في واحد الرحله ديال تغيير نسخ من النسخه القديمه اللي حنا فيها او لا نسخ ماضي باقيين تيرجعوا لواحد النسخه حنا بغينا نجيوها، خاصنا اول حاجه نتعلموها هي مهاره ديال التقبل. شنو هي هذه المهاره؟ مهاره ديال التقبل هي انني انا جو سوي داكور، صافا انا دابا الاحداث والاوضاع وهادشي اللي انا فيه انا موافقه عليه. ما تيمعنيش انني باغاه. يفو هنا فاش خصني نديروا الفرق ما بين حاجه باغاها وحاجه موافقه عليها. حاجه باغاها صافو دير انني مشيت كونسيامون واختاريت هاد الظروف واختاريت هادشي اللي كاين. حاجه موافقه عليها صافو دير كو اوكي هادشي اللي عطا الله، هادشي اللي كاين دابا، هادشي اللي كاين ماشي انت مختاريه، يعني هادشي الحاله اللي كاينه دابا. منين تنختاروا اننا نقولوا اوكي نتقبلوا وي سي سا مريم، بمعنى الرضا دون لو سونس او اوكي هادشي اللي انايا كاين عندي دابا، هادشي اللي انايا نتقبلوا. غير الرضا ما يكونش غير فكري، الرضا يكون في المستوى المشاعري، انني انا نخدم مع راسي نتقبل هذاك الشعور داخل. وبور الناس اللي باغيين يتعلموا مهاره التقبل تخدم سور بوكو دو نيفو، وكاينه واحد لافيرماسيون اللي تقدروا تستعملوها: انا اتقبل عالمي الخارجي واتقبل عالمي الداخلي. j'accepte mon monde intérieur au même degré que j'accepte mon monde extérieur. j'accepte mon monde intérieur, ça veut dire j'accepte mes pensées, mes émotions اللي كاينين دابا، et j'accepte mon monde extérieur, ça veut dire اي حاجه في الظروف اللي كاينه برا وانا ما عجبانيش. باش نوصلوا اننا ندوزو النسخه القديمه غادي يبداو يخرجوا لنا النسخ القدام باش يخرجوا بمواقف، تصرفات ومشاعر. المواقف مواقف خارجيه. هادشي الا كان الانسان فريمون في المستوى اللاواعي عنده طالع بزاف، كيف اني با كونسيون دو سي بونسور اي دي ايموسيون، تيكونوا عنده انعكاسات برا بزاف ومشاكل برا بزاف لدرجه انه ما تيقدرش يعرف ان هذاك المشاكل بزاف اللي كاينين برا راه في الاخر راجعين غير المشاكل اللي عنده لداخل. هذوك حقاش الوعي فيه درجات. دوكو ملي نتقبل ودي فوا خاصني نتقبل راسي انني انا ما قادرش نتقبل فريمون، سي ان تي بو تريكي، ولكن بعض المرات انت ما متقبلش وتقول راسي انا خاصني نتقبل. ما نديروش ضغط على راسنا، مي دون لو سونس او اوكي انا ما متقبلش هذه القضيه وتنختار انني نتقبلها. هنا تمشيو في دي كوش. يمكن الهضره غتجيكم في الاول سي با تري ما مفهوماش، مي فريمون il faut aller en profondeur. انا راني ما متقبلاش، ولكن ما ندخلش مع راسي بالضد انني ما متقبلاش. واش تنشوفوا بزاف في الحصص ملي تنقولوا الناس تقبلوا وهما ما عارفينش ان التقبل راه شي حاجه اللي غادي تجي افيك لو طون، وانني نبقى ندرب راسي على التقبل تيدخلوا في رفض الذات ديالهم انها ما متقبلاش. دوكو ملي نتقبل لا سيتوياسيون اللي انا فيها،
كما قلت لكم يا بلي ديزافيرماسيون. نعطيكم حل ثاني انني نحاول نركز على لو كوتي بوزيتيف، نقلب عليه فريمون، نقلب عليه بحيث نقلب على برا في وسط التبن ديال لا سيتوياسيون اللي انا فيها، ونبقى نذكر راسي بها باش مستوى الرفض ينزل ويطلع مستوى التقبل ديال لا سيتوياسيون اللي انا فيها. ملي نوصل لهداك غنبدا نشوف التصرفات اللي عندي دابا تعكسوا ليا شنو هي اكثر نسخه من الماضي حاضره. باغ اكزومبل انا نعطيكم ان اكزومبل اللي تيجيني اون سيونس بور لي بيرسون اللي عندهم ان بروبليم دو بوليمي. لا بوليمي هما الناس اللي تياكلوا تيردوا الماكله ديالهم باسكو باغيين يحافظوا على الوزن ديالهم، مي ما تيقدروش ils peuvent pas suivre un régime, ils ne peuvent pas suivre du sport. Du coup تتبقى عندهم اوبسيون انهم ياكلوا pour se combler le manque émotionnel اللي كاين، و une fois تياكلوا تيردوا. des fois des personnes تيكونوا ils ont guéri من هادشي une guérison ديال 4 5 6 mois une année, et des fois ils reprennent هذا le comportement. quand ils reprennent هذاك لو كومبورتمون شنو معناتها؟ معناتها ان هذيك النسخه راه طلعت. هذيك النسخه فين تتكون؟ غالبا تتكون في المراهقه، باسكو سي لا او اون كونستروي لو رابور او كور، اي سورتو لي فام تتكون عندنا لو رابور او كور الي تري امبورطون، يعني بحال اللي تستمد القيمه ديالها من لو كور ديالها والمحبه ديالها من لو كور ديالها. ce qui fait غالبا les problèmes avec le corps تيكونوا بداو في l'adolescence و des fois تيكونوا قبل. في هذيك لا بيريود تنشوف هذيك لا بيريود هذيك النسخه ديالتي اللي كانت في المراهقه وسنخدم معها اون فيزواليزاسيون او لا اون اكري، انني بحال تنستحضرها دون لو سونس انني بحال جالسه قدامي، او لا اون فيزواليزاسيون تنتخي راسي معاها. ملي تنتخي راسي انه هذيك النسخه ديالتي تنقلب على سي كوا لو بروبليم اللي كان عندها وتنخلي هذيك النسخه ديالي تعبر. راه هي غادي تشدوي سواء غادي تشدوي باغ اكري سواء غادي تشدوي دون لا ميديتاسيون. وكون هي غادي تعبر vous allez accéder à des informations. هذوك des informations c'est une mine d'or qui va vous permettre de transformer votre vie. بحال وصلتوا لواحد الذهب وكنز dans le développement personnel، باسكو بهذوك الخيوط اللي غادي تعطيكم هذيك النسخه vous allez tout d'abord la guérir باش تلانتيغريوها، et en même temps غتكون عندكم une piste اللي بها غتقدروا تخدموا votre version future، parce que la version future elle est basée sur les expériences تاع جميع les versions ديالكم اللي دزتو. ومنين تنوصلوا هذيك لا فيرسيون ديالنا تنقدروا انتيغريوها، خصنا نوريوها لو chemin qu'on a choisi pour elle او le chemin qu'on désire، وتنوصلوا لان terrain d'entente بيننا وبين هذيك لا فيرسيون باش نقدروا نوصلوا لا فيرسيون فيوتور اللي بها on va peut créer la version qu'on désire. تقدر تكون انك دير عمليه الاحتضان فريمون، انك تجلس مع راسك وبحال هكا اوت فوا تهضر اوكي سي با غراف جو سوي فريمون ديزولي دو سو كو تو افي كو maintenant on va faire les choses autrement، او لا par écrit او لا devant un miroir او لا par la visualisation et ainsi de suite. منين نديروا لي زانتيغراسيون ديال لي فيرسيون ديالنا القدام وتنوريوها الطريق، هادشي ما تنخدموش غير مره، هادشي خاصو دو لا كونسيستونس مره جوج ثلاثه اربعه، حقاش حنا باغ اكزومبل لادوليسونس دوزتي فيها 7 سنين 8 سنين يعني 7 سنين و 8 سنين وهذيك لا فيرسيون تتغدى سكي فيها تو بيزوان دو طون باش هذيك لا فيرسيون ديالك تانتيغرا. و ا فور ا ميزور فين ما عاوتاني تيطلع ان كومبورتمون من هذيك لا فيرسيون tu reprends la même procédure jusqu'à ان هذيك لا فيرسيون تولي تحس بالامان، غتوصل للتوازن النفسي ديالك و tu vas évoluer dans le chemin. en général c'est كيفاش تنتعاملوا مع النسخ ديالنا القديمه بهذه الطريقه. اول مهاره التقبل، لا دوزيام سي accéder à le stade اللي هذاك لو كومبورتمون ولا هذاك لو تروك بان فيه. l'intégration l'intégration est توصل le chemin de تفاوض اللي نوصلوا ليه مع النسخ ديالنا pour pouvoir préserver son équilibre interne وتكون السياده ديالنا ماشي السياده ديال اللاواعي، حقاش اللاواعي فيغ لا فان شنو هو مجموعه من النسخ، الطفل الداخلي المراهق des expériences طراو فيهم à forte intensité émotionnelle تا وتيتجمعوا وتيديروا لينا وتبقاو عندنا في اللاوعي، بلوس زيد عليهم لانكونسيونس ديال لا فامي ديالك ولي تروما اللي عشت لا لينيه ديالك،
les traumas اللي معايشين في البلاد ديالك et ainsi de suite. C'est ça en général le subconscient de façon simplifiée. Du coup, pour les personnes اللي باغيين يبداو يخدموا ويحرروا النسخ ديالهم، سي سا لا بروسيدور. اول حاجه التقبل، ثاني حاجه نشوف شنو هي النسخه اللي طالعه، لو كومبورتمون ليموسيون اولا لي بونسي. ثالث حاجه ندير لو بروسيسوس دانتيغراسيون. رابع حاجه نوصل واحد لو بوين دونتونت انتر لا فيرسيون قديمه ولا فيرسيون فيتور. و خامس حاجه جو باس à l'action. En général c'était ça de façon bref كيفاش نقدر نتعامل مع النسخ القديمه. Si vous avez des questions par rapport à nous ou des questions personnelles, je peux vous répondre. On va le mettre au téléphone. شي حال جنون العظمة est-ce que tu peux être plus spécifique? جنون العظمة كيفاش تتجلى عندك؟ كيفاش تتجلى عندك؟ c'est quoi pour toi جنون العظمة؟ est-ce qu'il y a des questions? Comment peut-on gérer le stress et la peur d'être seul en public? Est-ce que des conditions de vie normales, يعني غير تخرج للمول أو لا تخرج للكافي أو لا de parler en public? غير عطيني هاد لا petite spécification. Il est qu'un la peur d'être seul en public. يعني تخرج وتخاف مع الناس. Il faut vraiment travailler sur la relation à soi لداخل بعدا، تحيدي أي عار أو لا les expériences اللي خلاك. Il faut revenir بعدا vers la première des choses أننا نشوفوا هذيك la peur ديالنا pourquoi elle est là, dans le sens où تخاف تخرج برا. ok, c'est quoi la peur دابا؟ la peur d'être seule. ok, ولكن شنو تحس منها؟ انت خايفه انك تكون بوحدك، mais de quoi as-tu peur ملي تكوني بوحدك؟ il faut vraiment بحال tu vas déballer توصل la peur principale. La deuxième des choses, il faut travailler la honte ou l'émotion اللي فوق من la peur. ok, انا je suis برا. Pourquoi je stresse? ملي تنشوف بعدا غير نكادغي يكون عندي une visibilité sur la chose, je peux revenir et faire un travail de l'enfant intérieur vis-à-vis des premières expériences ديالو اللي داروا برا. Parce que vraiment هنا c'est quelque chose de très général. C'est pourquoi la réponse ديالي elle est très générale. Si tu peux me donner des exemples plus spécifiques, je peux répondre de façon spécifique. Parce que le stress et la peur en public, c'est très très vaste. فين إمتى؟ انتي منعزلة عليهم. est-ce que tu as choisi انك تنعزلي عليهم او لا تفرضات عليك انك تنعزلي عليهم؟ vraiment j'aimerais هانتي dans ce cas يمكن حيتاش تحطيت في سيتوياسيون كنت فيها بوحدي في واحد الوقيته قبل حدا ناس مجموعين حدايا وانا منعزله عليهم. واش بوركوا انعزلتي اولا هما اللي عزلوك ولا كنتي انتي انعزلتي؟ مناش كان عندك خوف وبالاحرى مناش كان عندك عار انك تكوني مع هذوك الناس؟ سي كوا لي بونسي اللي كانوا عندك في هذيك لا سيتوياسيون؟ parce que le fait d'avoir peur d'être en public, ça veut dire qu'il y a un manque de protection, qu'il y a شي حاجه باغا تخبيها، qu'il y a une peur ماشي la peur d'être seul، شي حاجه تحت من la peur d'être seul. Il faut accéder vraiment à des informations. وهنا vraiment c'est un sujet très spécifique. يعني خاص plus d'informations. شكرا. كنخاف نكون un dérangement يمكن.
pourquoi زيدي اوكي تنخاف نكون ان dérangement يمكن. Pourquoi tu vas déranger? À ton avis, pourquoi tu as peur de déranger? الانسان اللي كيحس بالراحه الكبيره اللي كينعزل على الناس. الانسان اللي تيحس انسان الى سوا tu es très sensible، انسان حساسه بزاف برا تيأثر عليك بزاف، سوا الحدود ديالك ما واضحينش، كاين خوف من المواجهه سكيفي ما تعرفيش تحطي الحدود ديالك وتتخاف مي تواجهي. tu es une personne très sensible، تتخافي انك تواجهي الناس وتحطي حدود ديالك. كاين مناطق عار عندك ما تتبغيش تبينيهم كيف تستنزفك ملي تكوني مع الناس تبغي تخبيهم. بون هادو ثلاثه الاحتمالات الاوليه en fonction du cas parce que هادشي راه c'est du cas par cas on peut voir. يا كنحس براسي افضل من كل شيء، كنحس براسي افضل من كل شيء parce que tant que عندك le syndrome ديال supériorité infériorité كاين une surdimension de l'ego. je t'invite انك دير des actions اللي غيهرسوا لك l'ego ديالك dans le sens où je sais pas انا فاش خدام ولا شي حاجه دير des activités اللي غادي تكون فيهم dans le plan sociétal ناقص، تجمع تسيق. انا c'est pas pour juger les gens ولكن juste sur le plan hiérarchie sociale. دير شي حاجه اللي فريمون غتهرس لك ليغو ديالك pour être confronté à l'ego وغادي تخلي ليغو هو يردخلك. il faut juste travailler ton ego. هنا c'est l'ego جنون العظمه افضل من كل شيء. ça veut dire l'ego. il faut vraiment faire des échecs, faire des nouvelles expériences، غتعصب غيبقى فيك الحال et sortir au-delà de ça. pour Mana MNLO OPV كنخاف نكون ان dérangement يمكن. est-ce que tu as pu voir فين كاين منطقه العار عندك تماك؟ pourquoi tu déranges؟ ou pour شيماء je pense. est-ce que tu arrives à te retrouver les trois cas de figure que je viens de dire؟ tu es une personne très sensible ou là tu as peur de poser tes limites et de confronter ou là كاينين مناطق عار et ça te draine énergétiquement de les protéger. c'est la même chose à MNLOPV juste que هي تتنعزل par son choix. انتي tu as peur d'être en public. علاش c'est pas la même chose. تقدر تكون en profondeur mais j'ai besoin de plus de détails parce que dans ton cas d'être seule en public. elle choisit consciemment تنعزل على الناس وما تبقاش معاهم. هنا من حقك طاقتك ما بقاتش مولمعه مع طاقه النميمه وهذيك الهضره باسكو انني نجلس في قهوه ونبقى نهضر مع الناس اللي باسكو الكلام طاقه وفيه طاقه تتغدي ولا غادي تتهرس. الا كنت غادي نجلس مع الناس ça veut dire soit je dois passer du bon temps soit غيزيدوني شي حاجه زوينه. اما الا كنت غادي نجلس مع ناس اللي غادي يهبطوا ليا من الطاقه ديالي وغيدخلوا لي افكار سلبيه لراسي ولا كاليتي دو لا ديسكوسيون ما كايناش، الانعزال ديالك قمه حب الذات. est-ce qu'il y a une autre question parce que غيطفى التليفون وما عنديش شارجور. je prendrai une dernière question. Est-ce que vous faites des séances? Oui, tiens dire des séances individuelles. Vous pouvez me contacter en privé. Est-ce qu'il y a une autre question? مرحبا, avec grand plaisir.
Je prendrai une dernière question s'il n'y a pas live الماجي ان شاء الله باذن الله. مش ضعف الشخصيه جيم با انا بوزي هاد لي زيتيكيت باش ما يرجعش عليك انت اون طونك افي سكوندير واش باش ما تبقيش تلومي راسك على ضعف الشخصيه اللي فيك. جيم با بوزي لي زيتيكيت واش ضعف الشخصيه وسبب ماشي ضعف الشخصيه مي فقدان الاساليب ديال حمايه الذات. عدم دون لو سونس الا كانت لا سونسيبيليتي ديالك لو بروبليم ما تقدريش تحمي راسك. الا كان العار اللي عندك لو بروبليم ما تعلمتيش تثقي في راسك اللي علاش تتنعزلي باسكو سي بو دو رونكونتري دي جون اي دو كونيكتي جوست خصنا نكونوا حنا من الداخل outillés. Je suis toujours arrogant envers mes amis parce que j'étudie la médecine et je sens que je vais devenir le meilleur chirurgien du monde. هي اللي دارت باغ استيم تبارك الله عليك وكانت دو ليستيم مي باش تدخل لك باغ اروغونس نخاف عليك في المستقبل دير اون ايرور غراف اللي تماك غيتهرس لك فيها ليغو. دوكو باغ ميزور بريفونتيف عليك نتايا دير دي اكتيفيتي كي فون rabaisser ton ego. طلع لام شويه طلع لام دون لو سونس ديال on est tous pareils mais كاينش فرق ما بين ان ميدسان وانسان تيسيق في الزنقه ولا quelque chose comme ça. Essaye de travailler l'âme, d'être dans le service ماشي dans le titre. Et vraiment الا كنتي غتولي le meilleur chirurgien du monde dans le service, tu vas être le meilleur chirurgien au Maroc ou au monde. Tu vas l'être, c'est autre chose. Juste travaille ton ego. Merci beaucoup Halim. Du coup, c'était ma dernière question pour aujourd'hui. Je mettrai les téléphones et je peux enregistrer le live. Je vais faire d'autres lives sur Nusakh et comment les travailler, ou le Houya, comment l'identifier. Et si vous avez des questions, vous pouvez les noter. Je vais y répondre au prochain live et je vous souhaite une agréable soirée. Bye bye.